صباح الخير. ايش بك تصيحين؟ صباحكم خير، صباح الخير. شوف مخلي صورتك. صورتي؟ إيه، عادي عادي. ما اعرفوك. ما اعرف. متعودين عليك هيك زلمة زلمة كلب. اليوم أروى جنيتها ويا السيارة، نظفت السيارة كلها كلها كلها، خلتها تلمع. أنا ما أغسلها بس بالمناسبات. تعبتيني، bye. ها شنو؟ زين، شنو سيارتي حاطة حمرة حتى تعبتك؟ تعبتيني، شميت الريحة. شوف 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 شلون تلمع. هاي رشة للسيارة من عطرك؟ ايه. والله شاكو اليوم؟ حتى تشتري كل شيء اريده. صدق؟ هالمرة ما اريد ورد، اريد بوكيه. وش الروح؟ لا، هو مو شيء ضروري، بس يعني اللي ما عندها جفن يكون افضل لو شوية ترفع حاجبها من النهاية حتى جفنها يعلى، جفنها صار مساحته اكبر. ف يعني هو مو ضروري لازم تسوي الحواجب سيف. بعدين هاي مسمى الحاجب السيف انا ما احبه، بالنسبة لي نسميه حاجب مرفوع، حاجب عدل وهيك. شنو طلع قصير؟ شنو طلع قصير؟ شعري هاي صار 3 سنوات، 4 سنوات، أطول مرة أشوف شعري بيها هي هاي، لأن أنا صار 4 سنوات أقص شعري، كل ما يطول أقصه، كل ما يطول أقصه، فهاي أكثر مرة طول بيها شعري. يعني شنو قصير؟ ليش دا تجرحين مشاعر وأنا هسه عندي شعر طويل وحاسة نفسي شعري طويل؟ شبيك؟ ليش هيك حبيبتي؟ baby. أنا ما اتزوج، احنا عائلة ضد الزواج. استقرت. هي كاتبت لي انت ليش لي هسه ما متزوجة؟ اول طلب بعد غسلة السيارة طلبت سوشي crunchy و noodles بورق الرز، صار الحساب 77. ها؟ وين جزدانك؟ اكو هسه نتفاهم. الله الله، مساءكم جمال، مساءكم حب. ادري ادري، بدون ما تصفقون، بدون ما تنصدمون، ادري كلش حلوة، ادري. اليوم full ثقة، full ثقة، اني دوبة. وخاف ما شفتوا الساعة، هاي الساعة البوسة هاي لكم.